المسابقة هذه معروفة بها برشا CSS. الحقيقة باش تلعب contre équipe مش معروفة برشا، اكيد باش تجيك motivée هوني. الماتشات هذوما ماك تعرف فيهم aller و retour، ماذا بيك تقتل ماتشوك في هوني في تونس. يظهر لي كما قلت معناها groupe هذايا presque تعرف ايش معناها الكاف، الناس الكل عازمين باش نمشيو بعيد في الكاف ان شاء الله. كما قلت لك نحاولوا نوفيو الماتش هوني ومن بعد نحسبوا حساب ال retour ان شاء الله.